انا بس انت هتبص. Go back down. Let's go. Help me. I have some supplies. Help me. إذا بس تحت هذول مني الناس بيضربوا مني. شوفوا. خلاص. ضربة حتى. مش كده. وراك يمكن نخفف من نفسك. يلا جي. شو؟ نطلع ليه؟ لا محمد انت نطلع. جيب اكل ثياب ولا المساء؟ وصي عليك. احنا بنروح ناكل برا المطعم. اللي بدنا ناخذ شباب معنا. شو؟ يقوم معنا. بعد تروح انت عم تطلع انت؟ يلا روح. يلا انت معنا. ما عبلك الا هو. شو ولا؟ شو ولا؟ اللي بده يروح معنا شباب. الو. اللي طالعين معنا اثنين هون. ما غفله. على ليش بس اللي ليش في شباب بده يروحوا معنا ليش؟ يعني انت تاكل معنا وترجع ولا شو؟ لما اقول لك ترى شو رايك؟ بقول لك ان احنا نروح ناكل قدام عم الثلاجه اللي عايش بدنا نروح البرايم اللي عند شوف والله اذا انا مشانك يعني ولا احنا هلا طالعين يعني شو؟ بس ما كنا مسويين طلع اذا العمود خلي يعطيك رقم هات وصل من عنده على طول. هاي مالك بس بدي اسكر معك كده. الو وين انت؟ احنا طالعين مش ممكن توصل معنا. وين رايح انت؟
انت وين؟ لأنه موعد الصبح يلا حكمه موعد الصبح حكمه شو؟ لكم معنا خلاص بناكل ومدري ايه يلا مين؟ خلينا نروح وياك يا بدك معنا. I have some supplies here. Help me. Help me. قومنا شو؟ البس هاي ايه هاي حلوة شوفي. طلعش مفتوحة من قدام غيرها إذا عندها غيرها. ما في غيرها ما في وشي يلا هاي خلاص دقيقة. اي الباس عم بيقوم. لازم اخذ هذا الجيم، اذا ما اخذته مصيبة. شفتوا رح حاجة جرس يستر على عرضك. ها يا الله. هذا انا قتلت هذا قتلني.